ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. الله. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرا. فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم. سبحان الله. فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا. مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين. الله الله. مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب.
ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة سبحان الله سبحان ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة الله الله ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك اقرأ كتابك اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم.